الأعزاء في قناة نصائح وإرشادات مجانية. نظرا لتراجع نسبة وصول الفيديوهات إليكم، نطلب منكم من فضلكم إلغاء الاشتراك وإعادة الاشتراك مرة أخرى وتفعيل الجرس والضغط على زر الإعجاب حتى يعلم يوتيوب أنكم مهتمين بهذه الفيديوهات ويظهرها للجميع أكثر. نشكركم جزيلا على تفهمكم وتفاعلكم الدائم. غير المشكل ديال السؤال، كاين اشياء اخرى اقوى من الصفرجل، بحال مثلا زيت الزيتون، يهدئ من نعم زيت الزيتون والثوم والبصل الاحمر، وهذه الاشياء هذه تطحن. يعني كنا تكلمنا عليها، كنظن وسكينجبير. نعم تكلمنا على البصل تطحن وتضاف اليها هذه الزنجبيل ولا بلاش، ويضاف لها زيت الزيتون كذلك وتشرب. هذه تحد من السعال والكحه، هذه اللي كنسميوها، وبخصوص في فصل البرد، لان الناس هذو اللي كيكحبوا في فصل البرد كيولي عندهم مشكل كبير، لان هذوك هذه الرئه ملي كيوصلها هذيك يعني الهواء بارد كيكون عنده واحد المشكل داخل، لان التمدد ديال الرئه هي ديك الكحبه منين جايه، ديك التمدد كيوقع بواحد السرعه، هذوك كيرجعوا كونتراكسيون، وكتوقع هذيك هذا الكحه، هذا هو المشكل مزعجه. هذا السفرجل وخضار اخرى وفواكه اخرى، لان ما يمكنش الانسان يعيش على السفرجل وحده، هو خصو يدخل في النظام الغذائي. السفرجل الا دخل في النظام النباتي، الا الناس بغاو يغسلوا الجسم ديالهم، خصوص دابا بفصل الصيف مشى وكانوا كالوا اللحوم وكالوا دسيم والعراس والسفر وما الى ذلك، ما كانوش في ديورهم، كان واحد الستريس، يعني واحد الحاله النفسيه شويه تعبه. فالان ممكن الناس يحبسوا دسيم حيواني، لحوم واجبان وهذه، ثم ياخذوا شربة الخضر، خضر مطحونه حتى وتكون كاع طيبه، وياخذوا عصير فواكه مع الماء بحال السفرجل. الان علاش؟ لان كاين غير الرمان والسفرجل دابا، كاين الرمان والسفرجل. الا الناس كثروا من هاد الاثنين، من الرمان والسفرجل، في هذا لمده اسبوع اسبوعين وثلاثه يستافدوا منه. من بعد غادي يدخل البرتقال في شهر اكتوبر ان شاء الله، كيدخل بالمغرب، هو البلد اللي فيه البرتقال دائما، ولكن كيدخل يعني نوع المندرين كيدخل في اكتوبر. من بعد غادي يبداو الناس ياكلوا الليمون والمسائل وعاد الاشياء اللي غادا تسخن، يعني غادي يكون فصل البرد، ولكن الان يستافدوا الناس باش يغسلوا الجسم ديالهم من هذا العصير ديال السفرجل يشربوه، كيغسل الجسم، حتى العلاجات كيساعد، يعني الناس اللي كيتلقاو علاجات، بحال الناس اللي كيعملوا شيميوثيرابي، بحال الناس اللي كيعملوا هذه العلاجات الثقيله، ولا حتى الناس اللي عندهم ربو وكياخذوا كورتيكويدات ولا اشياء هكذا،